بعد الصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات، كي راكم دايرين الشيرات، راكم غاية، صحتكم راهي بخير لاباس. شوفوا هدي ما تاني كتبت لكم غير بالوصفات تاع زمان. يعني شوفوا بصراحة ما نكذبش عليكم، la première fois راني نجرب القريوشه. شوفوا لي كيفاش جات برك، غير شوفوا البنات، غادي نقسم لكم حبه وتشوفوا بعينيكم. يعني الوصفة راهي تهضر على روحها. شوفوا البنات، والله غير خطرتي الاولى راني ندير معاكم قريوشه، ودرتها بلا machine البنات، درتها غير بالحلال. واحد الوصفة البنات غادي تشكروني عليها، وننصحكم تجربوها وتبعوا الفيديو حتى للتالي هكا باش الوصفة تكون متكاملة. خلونا ندوزو المقادير. شوفوا هنايا الكيله هذه ما عمرتهاش بزاف، عندي زلافه، عندي ال hachoir، يعني هذا هو السر اللي غادي يخلي القريوشه تاعنا تجي بزاف رائعة وبزاف بنينه، وصفه ناجحة 100%. شوفوا درت 3 كيلات تاع فرينه في ال hachoir، هنايا درت كيله تاع دهان دايب، يعني دهان وحده البنات، ما تزيدوا لها حتى اضافه. شوفوا راني نبسس فيها كي شغل هكا، عاود راني خدمت هذاك التبساس اللي نبسه بيديا، انا درته بال hachoir. Alors كي كملت حوالي دقيقتين ولا ثلاثة، جبت هنايا قصعه. شوفوا البنات، شوفوا التبساس كيفاش. يعني هذا اللي غادي يخلي لكم الوصفة ناجحة، يعني بلا ما غادي تخلوها ترتاح 6 سوايع ولا تخلوها ليلة كاملة مباشرة. مغرف صغيرة تاع الملح البنات، وعندنا كيله خليط ما بين شوية تاع المزهر. هنايا اللي ما عندهاش مزهر ولا ما تبغيش دير البنات ما ديروش، يعني المزهر ماهوش كيما نقولوا حنا مهم في الوصفة، لا لا البنات. هنايا شوفوا غير نرشوا البنات، ماشي كيله روحوا نديروها direct وتتعجن لنا ولا لا لا البنات، غير بشوية كي شغل راكم تلموا وترشوا في نفس الوقت حتى تولي عجينه طرية وشكون تكون شوية متماسكة. دوك تشوفوا كيفاش. يعني شوفوا البنات، علاه دائما نقول لكم تبعوا الفيديو للتالي هكا باش كاع تدوا الاسرار وتنجحوا في الوصفات. كما تعرفوني دائما كي نجيب لكم وصفه نجيبها لكم ناجحة 100%. جربوها. شوفوا بقات لي غير ربع الكيله برك. هيا كيما راكم تشوفوا جبت sachet قطعتها، يعني هنايا قسمتها الى 4 كور، ما غادي نخليها لا ترتاح لا والو، تم غادي نجيب صوالحي ونخدم مباشرة، يعني ما غاديش تشد من عندكم يا ربي ساعة. شوفوا الشيرات كيما راكم تلاحظوا معايا، غادي نجيب الجراره تاعي اللي نقطع بها، جبت الحلال وجبت شوية تاع الفرينة. دوك ندي كره صغيرة ونبدا نفرغ فيها البنات. هنايا فرينه ما تكتروش بزاف، افرغوها يعني تكون عجينه هكا رقيقه بزاف، يعني على شكل ورقة. هي راح تساعدكم، ديروا الفرينة باش تساعدكم. شوفوا الفيديو راه يهضر على روحه، ما نبقاش نهضر معكم البنات، راكم تشوفوا هنايا كيما يديروا القريوشه البنات. هايلة غادي نقطعها هكا في الوسط. شوفوا كي غادي نخدم الطريقة. هذه الوصفة البنات الا ما جربتوهاش غادي تراطوا بزاف. شوفوا جاتني ما شاء الله رائعة بزاف يا ودي، كيما قال لك الفيديو من الخطرة الاولى يبان كيفاش داير. هنايا شوفوا جبت حبه وزدت غادي ندير حبه فوقها، ايوا، وديروا في الوسط هكا، حلو هذوك الاطراف اللي قطعناهم حلوهم، وشوفوا كيفاش ديروا. الفيديو راه واضح البنات، غير تبعوني كيفاش ديروا. ديروها عشوائيا وتخرج شابه البنات، parce que شوفوا قريوشه غادي كي تتقلع غادي تسقم روحها في المقله، فهمتوني؟ هذه هي. انا نزيد نوريكم تاني البنات، دوك نزيد نوريكم وحده وشوفوا كي ديروا. شوفوني كاع كيفاش راني ندير. هنايا المبتدئات راني نهضر معاكم البنات اللي يبغوا يسيو القريوشه غير ديروها وسيوها ما تخافوش، يعني وصفه ناجحة 100%. هيا البنات ندير وحده فوق وحده. شوفوا على دي قلت لكم، يعني السمك ديروه رقيق بزاف كيما الورقة، parce que كي نديرو حبه على حبه غادي تجينا القريوشه تاعنا غادي تجينا مورقه. هيا البنات شوفوا الطريقة، يعني سهلة بزاف، غير ديروها ما تعجزوش عليها البنات، وخاصة في العيد كي يبغوا يديروا قريوشه. انا سيتها دروك والله، هذه خطرتي الاولى يا البنات. شوفوا في كاسرونه درت الزيت، ما تكتروش بزاف الزيت، هايلة قد ما يغطي الحبة برك. شوف بديت نقلي مباشرة، قلت لكم ما تخلوها لا ترتاح لا والو. شوفوا البنات كي تقلوها، كي تقيسوا الحبة شغل دخلوا ال fourchette تاعنا دخلوها في الوسط باش تنحل لنا الحبة، وماذا بكم خلوها صفرة البنات. انا غلطت، يعني الحبة الاولى حركتها شوية، ماشي حركتها شغل حمرتها بزيادة. هنايا مباشرة كي تقلعوها من الزيت مباشرة في الحسن، ايوا وقطروها في هاد الشبيكه ولا في الكسكاس اللي عندكم، وديروا شوية تاع الجلجلان هكا دروه من الفوق البنات، وخلوها تتشرب هذاك الزيت هذاك الحسن، وخلوها تكتر مليح مليح. وهيا للبنات القريوشه تاعي بعد ما كملتها. ما تنسوش البنات غير ديروا لي like وتخلوا لي commentaire شباب وتشجعوني، وتهلاو في روحكم، وفي فيديو قادم ان شاء الله.